السؤال 33: هل الشامبو أو الصابون الذي يحوي مواد أخذت من جلد حيوان غير مذكى نجس؟ وماذا على من استعمله سابقا جهلا بهذه المادة؟ النبي صلى الله عليه وسلم مر على بيت ميمونة بنت الحارث فوجدهم قد ألقوا شاة، فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: هل انتفعتم بإهابها؟ فقالوا: إنها ميتة. فأخبرهم صلى الله عليه وسلم: إنما حرم أكلها، أي أن المحرم أكل الميتة. وأمرهم وقال لهم: أيما إهاب دبغ فقد طهر، بمعنى أن الإهاب إن دبغ وأزيلت منه الدهون وأزيل منه اللحم فيمكن أن يستفاد منه، الجلد نفسه يمكن أن يستفاد منه إن أزيلت كل الدهون النجسة التي هي من أعيان النجاسات. أما الإهاب ذاته فيطهر، لأجل هذا يمنع أكله، إنما حرم أكلها أن تأكلوها، أما أن تنتفعوا بها في غير ذلك فلا حرج. هذا الإهاب الذي دبغ إن كان ينتفع منه في شيء آخر غير الأكل كالأمر المذكور هنا فالأصل فيه أنه طاهر ما دام مدبوغا. والدباغ قد يكون بالصورة التي عليها الناس من قبل، وقد يكون بمحاليل أو بغيرها مما يزيل كل المتعلقات من اللحوم والدهون ونحوها، والله أعلم. على هذا أيما إهاب دبغ فقد طهر كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم. لكن هذا الكلام كله في الحيوانات التي هي تطهر بالتذكية، بمعنى أنها تطهر بالتذكية، حينما تذكى تكون يجوز أكلها. أما لو كانت نجسة بذاتها كالخنازير ونحوها فهذه لا تطهرها تذكية ولا غيرها، لو ذكيت فهي تبقى نجسة، لأجل هذا لا يستفاد منها مثل هذه الاستفادة. لكن لو كانت مثل الأبقار أو مثل الأغنام أو الإبل أو غير ذلك من الحيوانات التي يجوز أكلها هي التي ينفع فيها مثل هذا الأمر، والله أعلم.